حبيبه ديالي على سلام، انت تعرفتي اللي هو اللي كنت نفسو انا معاك دابا، ماشي هو اللي كنت نفسو انت بعيد عليا. والله حتى انا ملي كنت في اوروبا شحال من حاجات كتبانوا لي زوينين، ولكن ملي ما كايناش نتيا بحال كيبانوا لي خايبين. شحال حتى انا في العالم فرحني حسابا ياك. حتى انا والله غادي تطول معايا شويه ضروري. وي انا جيت على قبلك، ما غنمشيش انا، غادي نبقى انا. ما كنشبعش منك ياك حبيبه. ملي قلت لي هاد الهضره هادي والله ما نبقى نمشي لشي بلاصه. انا اي حاجه غنسمح فيها غير على قبل هاد الهضره هادي، لحقاش كنحس براسي مرشاه. وتا انا حبيبه راه هادشي اللي باغ، ما كرهتش نتجمع انا وياك، كاع ما نبقى نحسب الوقت باش نشوفك. هو غادي يجي هاد السيمانه، هو غادي يجي الشهر الجاي. انا هادشي عيالي صراحه، والورق تا هما تعطلوا ما بغاوش يطلعوا ليا. غادي نفرح بزاف الا بقيتي معايا ودرتي هادشي اللي كتقول يا حبيبه. المهم بالمناسبه راه عندي لك واحد المفاجاه. اسمعي، وانت شنو كنتي قلتي لي شحال هذا؟ انا كنت طالبك على طوموبيل نورمال ياك. ما تقولهاش وياك. شكرا. انا ما عنديش منك جوج في الحياه اللي يخصك عليا. يا ربي يا ربي. ويا قلبي غينسى ستر موشك وخليك غيناسي، انت اللي سقيتي هديك النبته. صاكيف كتافي ودابا راني ماشي وسافني يا قلبي. انا فتش غير نهاجر وسط افكاري انا يا كل ليله حاصل. علاش يا قلبي كدير الثقه في البشر؟ وصيت عليك الجبال ومازال كتنشاطر. عيش من وصي ما اسمك كتشاف شوف اش غنقول لك الزين ديالي. شتي انا نرى كرهت هاد القهوه اللي نشريها لك، كتبها لك في سميتي، مابقاوش خدامين لك راسك. اش نقول لك يا وص؟ الحلم ديالي نديرو شي بروجي بجوج ومابقاوش نتشلقو في القهاوي. انت سرباي وانا سرباي. اسي باش تعرف واحد البروجي كيبغي فلوس كحل، وحنا كتعرفي كنشدو 1400 درهم الشهر. ما هي ديال الماكله، ما هي ديال الكره، ما هي ديال عرفتي يا يونس. نظره المجتمع صعيبه بزاف، وكيبان لهم شي دريه خدامه في القهوه كيبداو ينعشوا على شي نعش خايب. الحمد لله ملي راجل خدام معايا بعدا كيقولوا راه راجل خدام معاه ما تقدر دير حتى شي حاجه. شنو هو ينعش شي واحد؟ واش ندير ليه الفلفل؟ راه اصلا كنسالو عيني راه كدور لي شي كليه يعني لو عيني ولا مدين. اصلا راه محتار راسي في القهوه، ما كنخلي حتى شي كليه يجي يتجرا عليا. قولي بغيت نسالو. نعم. تاع ماروكو ياك؟ اه خرجه. دابا دابا باش نخسر الخاطر ديال الحبيبه ديالي غتمنعني حتى نجي لهاد القهوه يونس. وانا كنهضر معاك عارفك نتايا خويا، ولكن انت بغيتيني تقلق مع الحبيبه ديالي على قبلك نتايا. وي انا كنسمعك حمزه خويا. انا راه كندوي معاك غير بشويه وكناقش معاك، راه الباترون لتحت ما كتشوفنيش كندوي بشويه. شوف اخويا حمزه راك عارف تاسيه نفسها هنايا وحي وكاع معشوم، ما تجيب لها زين حتى لهنا. وتخيل دابا هي اللي كانت غتطلع كوموند، شنو كانت غتحتقر يونس؟
راه انت دابا حسمتي بيا قدام الحبيبه ديالي وانت عارف المستوى ديالي والنيفو ديالي بلا انا يا طالب. وانا تصدمت ملي شتيك نتايا جاي كتسربي ليا حتى انا بقى فيا الحال. دابا الحبيبه ديالي غتشوفني بحالك حتى انا يا سيدي. اسمح لي ملي وليت انا خوك كنحشم بك وكنحشم بالحبيبه ديالك. شوف اخويا حمزه سير بصحتك شرب طاليان داك على خاطر خاطر ولا خصك شي حاجه اول غارسون يونس ما تقلقش مني حنا ربي فرق وخلق ربي راه فرق ريوس غير باش ترتاح انت الا كان ربي ما سهلش عليك ما انا سهل سير اخويا حمزه ما تقلقش عندي ما غندير لك انا ما خصنا اش كاين اش واقع شنو هاد الاصوات وصلت للزنقه شي كامل انت كتشوفي انا واقيلا والله جاني كيغير مني ولا ما عرفتش شنو راح يتشوف ربي ما سهلش عليه وانا سهل عليه الله ما فهمش دابا شنو المشكل هو اللي عنده المشكل علاش حنا جينا هنايا انت كتشوفي حبيبه ديالي انا بالنسبه ليا الناس الوحيدين اللي خص يكون عندهم مشكل هما حنا محطوطين في هذا الموقف حنا شوفين واصلين لواحد السربايه جايين غادي ندوزوه حتى هو انا معنا في العائله ما فهمتش كيفاش غنديروا لها صافي يا حبيبه غير انت هو كيدبر على راسه من شحال ديما لا انا طلع لي الدم نوض في حالتنا من هذه القهوه كاع ما عندي ما ندير انا بهذا الكافي صافي سمحي لنا راه خص ليا كلشي بناقص من هذه القهوه هذه صافي حبيبه ما تشكر لا صافي بصحت والله حتى انا عاوز ماشي مستوى حمزاني انا مش كيخدم هنايا حتى انا مش صرفنيش يكون عندي خو لا حتى شي واحد ما كيعرف ايوا الحمد لله بعد على عابس صرفنيش يكون عندي حتى انا خويا بحال هكا انت عارف انا اللي فوق صافي ما تقلقش صافي ماشي مشكل ما كنختاروش هذا الشيء هذا اختي عافاك حطوا بابي جنك هنا زعما اسيا كثيره لبس مرتي يونس ياكي ما تغلطش بجوجكم حرفه وحده مرتي يونس وبجوجنا حرفه وحده فين كاين المشكل عندك شي مشكل لا ما عنديش غرام ديال المشكل المره الجايه ما تنساوش تحطوا بابي جينيك في التواليت يا ربي شنو هاد الحاله اللي وليت فيها انا وراشد ولينا عايشين في الدم يا ربي طرطقنا الحال يا ربي يا ربي شنو هاد العذاب اللي كنعيشو فيه ديما مغوتين علينا الكليان ديما غيدير شي تعود ديال الخير واو حمزه عرفتي شحال فرحانه وما تخيلتش الطوموبيل اللي بغيتي اللي جبتي لي ياك شي قلتها لك بعدا قلت غير ثقي فيا حبيبه انا اي حاجه بغيتيها غادي نشريها خالتي هني راه ديالي ديالك الله يرضي عليك راك عارفه اللي كاين وانا عارفه ولدي مرضي سبحان الله العظيم الله يرضي عليك وليدي كله كيدخل عليك خالتي هني شي يدخل عليك بالرزق شي مكحت لك ولدك يا بنيتي ماشي بحال ديك الملحوسه ديال الاسيه دخلت في نحسها ما قادتني فرحه يا خالتي بقيت جبدي انا بقيت جبدي لي السميه ديال الحبيبه واش بصح ديالي وي حبيبه بيان سوغ اي حاجه ديالك كي خديتي قلبي راه غتاخدي اي حاجه عندي وانا كتهمني غير الفرحه ديالك خليك ليا انا اللي خديتني ما كرهتش نعقدك حتى انت هذه الفرحه يا ربي تخلينا ديما مجموعين وفرحانين يا ربي الله يزيدك الحمد اليوم شوف انا اليوم انا اللي عارضه عليك كلشي ديالك انا قاعد داكشي اللي عندي ديالك انا عارفه عندي بزاف الحاجات مي ما عنديش راحت البال كي شي معاك شي الحمد لله المهم انت هي فرحانه الله يخليكم ليا الحمد لله على كل حال انا هاد الضحكه ديالكم وهاد الفرحه هي اللي كنت شحال هادي وانا باغي نشوفها وانا ما على باليش بالمال وهادشي كامل درتو غير على قبلكم نتوما ونشد الضحكه ديالكم ملي نتوما مرتاحين والحبيبه ديالي مرتاحه والوالده الله يخليكم انا فرحتي صراحه والله ما كتوصف خالتي هنية انا الحاجه الوحيده اللي متمنيه لك ولولدك الله يعطيك صحيحتك ويطول في عمرك والله يرزقو منا شي يعطينا مازال يا ربي بنتي عمي الله يحفظك اوليدي الله يكبر بك ما مخصصني حتى حاجه لا انا ولا مرتك الحمد لله حتى انت دخلتي هنا بالرباح لا يخطيك ماشي بحال داك الملحوسه هو وياها لا يخطيك خالتي ايوا الحمد لله على كل حال الله يديم فرحه الله يديم فرحه ويبعد علينا عيني الحسد وخصوصا ديك اسيه مرتي وانت ما كنتفايلش بها اختي قواسه يا سلام على شفت الطوموبيل وصافي ذوقك ذوقي ايوا صدق بحال الحاجه وما تقلقش لا قولي ما تقلق علاش زينب وحمزه عندهم فلوس كيشري لها اللبس حنا ما عندناش غير تكسا من البار دابا اسير هما رزقهم سيدي ربي حنا كنتسناو نوطنا حيت حنا ملي غيجي نوطنا وغير رزقنا سيدي ربي هذيك الساعه حنا راه غنديرو فلوس ولكن ماماك مال كتهما جمعي زوين ديما كنسمعها كتعيطني كتقول زينب هذيك الصقعه دخلت عليها
ولدي غير بالناس بصاي ما تغاتش عليك بالناس. سمعني لا انا عاد كتكبر بدات كتخربق. قلت لي باش ولديش تولديش قلت لي باش ولدي الا بغى يطلقك ما تكونيش مثقله. شوف احمد شي رزقنا عند الله مكتوب عندك الحق. احنا ملي غاتجينا وطلق رزقنا ربي غيعطيه لينا يعني بلاش كيهز علينا. ولكن حنا قلبنا بيض احسن منه مظلومه وكنديروا الخير واخا ما عندناش. شوف ربي كيشوف كلشي. مشي ولدات حبيبي وانا اللي ولدتها ولدت 8 مسكينه ومات لها واحد ولكن بقيت كنحك عليها ومسكينه عطاتها الحنان صافي تبان لي الفرحه في وجهها. وليت ديما كنمشي نوكلها عرفتي داك البارفو اللي كيعطوني في القهوه كتقولي فين كديري ما تمشاش. ماشي مشكل ماشي شي اللي ولا راه ولات عندي نافذه اكون كانت كتاكل رفيزه كنت درت لها بيض سمن وديتها لها. اودي كلها احنا بعدا ناكلو احنا كنضربو في الخبز الناس كيتغداو دابا وانا كنضرب الوقت في الخبز. كولي كولي يا الصقع كولي دابا تموتي. اي واحد يمشي شي خدم شي عندها ناكولي عادتي ما كياكلوش الخبز. عرفتي شحال وانا كنتسنى هاد الجماعه على تبصيل واحد نجمعو مجموعين. مرحبا بكم بالصحه انا احسن نهار كنشوف الوالده ديالي والحبيبه ديالي اللي كنبغيها ونشوفكم مجموعين ومريحين وهاد لامبيونس. والله حفظك اوليدي دير لي كبر بينا الله يبارك اوليدي انا فات عمر رزق ما يخطر امين يا هانتي مرحبا بك. انا ماشي بحال اليوم سكتي ديال الله يرجعك غتوقف عليك ما تنساش ودابا غاتنسى. كي جاتك الخريجه خالتي هنا والله الا زوينه بنتي وداك الوضع على مزيناتو الشوا هذاك هو النهار الكبير عندي نهار تجي مرتاحه وفرحانه. الله يرضي عليك بنتي النهار اللي شفت وجهك وانا فرحه وسعاده. الله يعطيك الخير اخي الحمد لله بنتي الله يحفظك. شي حاجه بغيت نتشاور معاك في شي حاجه واخا بنتي ما بغيتش ندير داكشي منه لراسي عجبك هذا هادو اللي يقولوا المخاوير. لا هادو مرصعين بالذهب شويه من هنا. الله يرضي عليك بنتي خالتي جاني هذا عاطي العين على هذا ديما مكبره بيا بنيتي خالتي جاتك شنو اللي عجبك. انا بغيت نعطيك هذا انا بغيت هذا هو اللي كومونديت لك عليه ولكن شوفي انت اللي غيقنع عليك العين هو اللي نجيب لك. اللي شتي هي سمن وعسل اللي جات مني عاوتاني خالتي غيقنع. خالتي جبت لك هاد 1000 ريال اسي راني كنهضر مع خالتي. هذا وهذا غتجيب لي جوج بغيتيهم بجوج هذيك كان احسن واش غير هذا اللون عجبني وهذا بغيتيهم بجوج دابا ياك زوينين ابني صافي وشوفي ليا الفرج ليك دابا بغيتيهم هادو بجوج هي هاد الصبيبين وهاد اللي باغي انت زوين خالتي راه كندوي معكم في الصباح في الفولار غادي صافي الله دينا خلي ندوي كنشوف مع حمزه كاع وبلا ما نعيطوا لهم يجيبوهم مابقاش قشلنا راسنا مالكي خالتي انا اخر وحده كتبان ليا في الدار هي اسيا انا شكون اللي درت مطبوطه قولي لي نعيط لحمزه جدي هذا قول لي تمشي لينا هذه بحال هكا تمشي تمشي نوقف صافي اشنو بغيتي انت خالتي انا غير حتى شنو ما عطاني واحد السيد بوربو باش اجي ندور معاك شحال ما دورتش شحال غتعطيني 50 درهم وين على 50 درهم باش غدير لي هذه 50 درهم سير بان الحمام ريحتك عاطيه زعما خالتي انا اللي كنتعاون مع ولدك وخدامه سربايه على ولدك وخدامه على ولدي صافي محتوم الزيت فاتك ملحوسه زينب وحمزه عندهم الفلوس داكشي اللي كنت عامل لي بحال هكا دخلت علينا تبارك الله من نهار اللي جات عندنا الخيره مدفك اسي حبيبه هزي هزي بنيتي سيري بها الحمام وصلي عطونسك سيري ريحتك عطات ريحت الشياط عطات هادي اللي لحتي كنضرب على تمارة بعقتك ايوا اختي الله يصحح لك انت وتمارتك واللي رزقنا يرزقك سير اختي سير كتابك قداش وبركه تنصحي في الطوال ما دخلتي هنايا نوض ما دبتي لك شي لابيت كنعيط على حمزه يتلقى لي واش الدنيا ديري بحال ماما ربي خلق وفرق ماشي كلشي بحال بحال وين كاين اللي لقاه بالسهل وكاين اللي لقاه بالصعيب وكاين اللي لقاه زوينه وكاين اللي لقاه خايب هاي يا هاي ربي خلق وفرق ولكن الوالدين علاش كيفرقوا علاش انا امي كتفضل شي على شي علاش هادشي وانا انت راك عارف حنا في واحد الوقت لاي واحد كيتبع الحاجه اللي كيرتاح ليها والحاجه اللي كيستافد منها الحاجه اللي كيرتاح ليها والحاجه اللي كيستافد منها. اما انايا نمشي للطارو انا نمشي للزبل حيت انا وجه الزبل. الحياه قاسيه بزاف الا ما كنتيش ديب هياكلوك الديب. معليش انا اخويا حمزه ما حقدش عليك انت انا جامي غير حقد عليك انت انت جبتيها بدراعك ربي سهل لك انا الحمد لله خدام بدراعي وربي غيسهل عليه. ولكن كنشوف هذاك الفرق ديال المجتمع بيني وبينك كيفاش كيفرقوا بين واحد لاباس عليه وواحد ما لاباسش عليه
التعامل ديال واحد لاباس عليه والتعامل ديال واحد ما لاباسش عليه. انت انا ما لقيتهاش بزاف، اش راك عارفني كبرنا مع بعضياتنا ياك، وكبرنا غير في بيش، وشحال قصينا وتعذبنا وما لقيتش اللي يمدلي يديه. انا اللي عاونت راسي براسي، كون ما مشيتش للغربه انا غنبقى نسوفري بحالي. وتا انا حتى شي واحد ما تعاون معايا، وانا بغيت نخليك راسك تعرف الحياه كي دايره وتوصل راسك، حيت الا ما عرفتيش الحياه كي دايره ما عمرك غتحس. حمزه خويا وي الهضره اللي كتقول لي كامله كتدخل منها وكتخرج. سير الله يسهل عليك انت في خدمتك، كيف ما قلتي غنبقى نجي عندكم نضرب عليكم طليله، حيت حنا اصلا في طليله. فهمنيش مين الله غالب ما الزين ديالي كاع كنشوف هاد الدار فقير مش بلاصه، والغني عنده بلاصه في الدار. اسير هادشي جاري بيه العام شحال هادي، غير حنا كنبغيو نبقاو نعصبو في ريوسنا وكنبغيو نبقاو نضرقو الشمس بالغربال. ولكن الحاجه اللي بغيت نعرف علاش ما بقيتش تفرق بينك وبين حمزه؟ غير حيتاش عنده الفلوس، هذا هو السبب. شوف هسي الدنيا راه متيحه، حنا راه ماشي في واحد الدنيا مثاليه، البلاصه اللي غنمشيو لها مثاليه راه غنمشيو لها عند سيدي ربي، تما ما غيكونش النفاق وما غيكونش الزال اللي يدي وما غيكونش الخضر وما غيكونش الهضره ولا الظهر، ما غيصبش ما غيشربوش بك هادشي في الطوابل. هما غادي شي الفوا على القصاص الصراحه. بقى فيا الحل بزاف اليوم ملي مشيت عطيت بحال شي 50 درهم وداروا لي بحال الضحك قدامهم، قالت لي سيري انت كتمسحي غير طوابل. سمعت ولكن ربي كبير، الى هنايا دلوني ربي كيشوف كل شيء والحمد لله محط قلبي زوين راني مرتاح، واخا تعيا ما تويهو زين. شوف اش هنقول شتي سيري بنيتك، سيري بنيتك والله ما تخافي من الدنيا شو مخبيه لك لمشيتي بنيتك، كوني على يقين راه جيتي لعندك وتزق لك وتضرب في العدو. يونس الحاجه الوحيده اللي طالبه هي نديرو شي دويره، واخا نعرفو نمشيو نخرجو نكريو، تكون عندنا غير شويه ديال الكرامه واللي جاب الله غناكلو، غير خبز اشي غناكلو وغنقبلو بيه. انا عارف شنو غنقول للوالد. علاش كتفرق ما بين ولاد؟ علاش علاش كديري هكا خالتي هنا؟ علاش حشومة وعيب وعار هادشي اللي كيطرى؟ اش باغي تقول ليا من الاحترام غتهضر مع امك؟ هبط رجلك. شحال هادي ملي كنت ما مزوجش وكندير راسي كنت انا ولدك وعزيز عليك، ونحط رجلي ولا نحط ايدي ما كاينش مشكل. اشنو بغيتي وليد؟ عطي من خبير راه انا واسيه راه ما غاديش نبقاو هنايا، قررنا باش نمشيو نخرجو نكريو شي بويات لا غير الزباله ويا الزباله. زين انا احسن ما درتي انتوماني راه مضيقين لي على خاطري ياك الوالد. الصراحه نقولها لك اللي يقولوا الناس مدرك انا نقول لك فك مرتك. اش ما كنجيبش الحبه؟ ماشي قضيه الحبه، حتى المعامله ديالك وديال مرتك. عندك الصح، مجرت لين وحالتكم حاله والناس نعت فيكم الخدمة المشبوهة في القهوة تمسحوا في الطوابل، هذيك هي خدمة خدام انت ومرتك فيها. ما القهوة الوالد؟ الكراسن ديال القهوة كبروا رجال الكراسن قروا عيالات. مشى خوك جاي عاود عليك عشمتي بيه برك انت ومرتك تسربيو في القهاوي تمسحوا في الطوابل. عندك الصحة الوالد تقول هاد الهضرة كامل، حيت انا نهار الاول ما درتش قيمة لراسي، حيت كون درت قيمة لراسي ما كنتش غنطيح في هاد الشيء اللي كنطيح فيه انا دابا. تعرفتي بعدا جات من عندك الحمد لله. انا راه مره عند خوك في الفيلا مره هنايا وانا عايشه الحمد لله فوق السلك الله يرضي عليه. حمزه وليدي دوزي بخير سير جر معاك الباب. ماما خالتي يونس ما قدرش يجي يقول لك هاد الهضره داكشي علاش مشى. واش بغيتي تقول لي انت بلاصه؟ المهم بغيتكم تسمعوني بزاف مزيان كلكم هاد الهضره اللي غنقول، قول لهم يسمعوني حتى غنخرج انا وليدي حمزه ولدي حمزه صمتي ولا ما عرفتش غتقول. المهم حاجه اللي غنقول لك عاود هذيك باس عاد صمت عاد صمت غدير معنا شي حوار تاع بلاتي. الحاجه اللي غنقول لك اخاتي اننا دابا غادي نمشي غنتبع راجلي حيت صافي لقينا فين نكري
والحمد لله على كل حال. وداكشي اللي عاطينا الله قليل، مقتنعين به وفرحانين به، ماشي كيشكم نتوما. لابسه حوايج بنت مرات القهوه، واش علاش نقول طاعه السماء؟ هادشي حنا عندنا من داخل فيه. كيبان ليا حتى ادب الحوار ما عندكمش، داكشي علاش غنخليكم، هادشي علاش غنسمعوا حنا اصلا فاش كيما نقول لكم الله يعاونكم. اللي تشفى كيتشبل. سير اخويا سلامه، راه كاسيه هذا بنت مولات القهوه، علاش راه قلت لك خويا انا ما فهمتش الناس كيقلبوا على شي مساواه وجه هاد المسكاريت. ها واحد الله محمد راسك كيفك تيسوني. الو وي ميسيو برادا، مالك بشي مخلوع؟ قول شنو كاين، انا كنسمعك. شنو؟ كاع الشركات اللي فرنسا داروا فايت؟ كاملين؟ نري ما تقولهاش ليا. اش كتقولي؟ اش هادشي تقول حمزة وليدي؟ مايمكنش حمزة، اش واقع؟ وين غيتشفاو فينا؟ اويلي وحمزة اشرح لينا اش واقع؟ وما سمعتيش اش قالك فايت؟ واش الشركة ديالك؟ صافي خليني سكتي سكتي. واش الشركة ديالك؟ كاملين كاع الشركات هذيك اللي كتبت ليه كلشي. لا حول ولا قوة. شنو السبب وليدي؟ ما عرفتش شنو هو السبب ناري، وقيل هذاك اللي تقت فيه هو اللي دار لي هادشي كامل ناري. والممتلكات اللي هنا كلشي داكشي محسوب عندي على فرنسا كلشي. وين القاعه تلقاي السياره جنا فيه تشوفها.